السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اللهم يا الله يا الله يا الله يا من هو قريب ممن دعاه، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا، يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان جمعتنا بلا أحساب ولا أنساب، اجمعنا في جنتك يا رب الأرباب. يا رب يا رب عفوك لا تأخذ بذلتنا واغفر يا رب قد جنيناه. كم ندعوه في ضر يحل بنا فلما تولت بلايانا نسيناه. ندعوه في البحر أن ينجي سفينتنا فلما خرجنا إلى الشاطئ عصيناه. ونركب الجو في أمن وفي دعة وما سقطنا لأن الحافظ الله. سبحانه سبحانه سبحان العظيم سبحان الكريم سبحان الحليم سبحان الملك سبحان القدوس سبحان العزيز سبحان الحكيم سبحان الستير سبحان الستير. رآك على التقصير فغفر، نعم ستر ثم غفر جل جلاله. يدعوك وهو ليس بحاجتك، يدعوك لهدايتك، يدعوك لسعادتك وأنت المحتاج. أنت الفقير، هو الغني وأنت الفقير، هو القوي وأنت الضعيف، هو العزيز وأنت الذليل. والله ما تحركت الأيدي إلا بفضله، ما نظرت العين إلا بكرمه، ما تنفست الهواء ودخل وخرج إلا بأمره جل جلاله. سبحان الله. يمن عليك بالنعم، يمن علينا بالنعم ويدفع عنا البلايا والنقم. خيره إلينا نازل وشرنا إليه صاعد. سبحان ربي العظيم. بسألكم سؤال، لو واحد مشلول يدق وعود يا إخوان، لو كفيف أعمى يرى وينظر إلى الكاسيات العاليات، لو أصم يسمع الغناء، لكن سبحانه نعصيه بنعمه، نعصيه بنعمه فيراك ويحلم ثم يدعوك فيمن ويغفر جل جلاله. في هذه الليلة أيها الأحبة رأيتم لا أوراق ولا محمول أبدا، أتيت بقلبي أحمل، وكما تسمعون الصوت تعبان متعب، لكن شوق لقاء الأحبة أتى بي على تعب فيه، لكن لعل حرارة الأشواق تطلق الصوت
فأسأل مولى عز وجل أن ينظر هذه القسمات في جنات النعيم. أسأله جل جلاله أن يثبت الجنان وينطق اللسان، يجعلها كلمات تخرج من القلب فتصل إلى القلوب بإذن علام الغيوب. سؤالي في هذه الليلة لكل واحد في هذا المكان ولمن يسمع الحديث خارج هذا المكان، السؤال: ما هي أمنيتك؟ ما هو مطلبك؟ ماذا تتمنى؟ ماذا تريد؟ ما هو الهدف من حياتك، من عمرك المديد؟ لو فتحنا قلوب البشر لرأينا العجب العجاب من تعدد المطالب والمشارب والأهواء والمذاهب. نعم، ترى العجب العجاب. اي والله اليوم أبغى أتكلم صراحة، نريد حديث محب، ما نريد مجاملات، ما نريد مجاملات هذا الليل، نريد أن نسمع بآذان القلوب أيها الأحبة حتى ترعوي هذه النفوس فتزكو إلى ربها جل جلاله. فأقول: لو نظرنا في قلوب البشر لرأينا العجب العجاب. ولعلي أخص بحديثي في هذه الليلة الشباب لأنهم هم عماد الأمة. الشباب هم القلب النابض، هم العروق لهذه الأمة، فحديثي إليهم. لو فتحنا قلب أحد الشباب تجد فيه أنه تعلق بمعشوقة، تعلق بمحبوبة، تعلق بامرأة، أو قد يكون المستوى أرضا تعلق بمعشوق، تعلق بمحبوب. فتجد في هذا القلب لا يحب ولا ينظر ولا يتطلع ولا يسعى إلا لذلك المحبوب. لو فتحت بعض القلوب تجد قلب أحد الشباب تعلق بالمال، بالدرهم والدينار، يريد الرصيد واحد عنده 9 أو 10 أو 12 صفار. لو فتحت بعض القلوب تجد بعض الشباب، واسمحوا لي على بعض الأطروحات هذه موجودة سمعناها وتحدث بها إلينا الشباب، تجد أمنية ذلك الشاب سيارة من موديل معين، من نوع معين، بلون معين، وعليها من الجينات المعينة. هذا وهذا مرفوض. لو نظرت في قلب أحد الشباب وظيفة مرموقة أو مرتبة عالية، لو نظرت بعض الشباب تجد والله يا أخوان كفالات أكثر من هذه الكفالات، منيته جرعة مخدرات أو كأس خمر أو ليلة حمراء كما يقال. هذه والله والأحبة بعض المطالب وبعض ما تجد في قلوب بعض الشباب. والله مصيبة أن هذا الشاب لا يعرف ما الهدف الحقيقي من وجوده، ما المفترض أن يكون أمامه الهدف المنشود، لا يعرف. جعل مطلبه في الدنيا غانية أو مال أو قصر أو مكانة أو سلطان. سبحان ربي العظيم. ألهذا خلقك الله عز وجل؟ ألهذا أوجدنا؟ أذكر مرة من المرات، طبعا أتكلم من واقع الشباب لأني عاصرت الشباب. مرة من المرات أيها الأحبة كنت أسير في أحد الشوارع، فلفت نظري ذلك المنظر العجيب. شاب من شبابنا يسير في ذلك الطريق يترنح. أنا ظننت أنه متعاطي بنوع من المخدرات أو مسكر، فلما تأكدت واقتربت إذا به كان يرقص أحد الرقصات الغربية، قد قص شعره بشكل غريب، الجوانب على الموس وفوق ترك مثل صحن المدروسة، شكل عجيب غريب. اي والله يترنح في الشارع، قد لبس ثياب غريبة عليهم كل الألوان وبنطال، من فوق تلقاه ضيق ومن تحت عجب. سألت قالوا لي اسمه بين قوسين باكي. نعم، نظرت ذلك الشاب والله كأنك ترى شابا من أحد الشوارع الأمريكية من السنوج. هذا
هذا مسلم في بلاد الإسلام، هذه هيئته، هذه حركاته. فلما قرأت أكثر فإذا على صدر الصورة لمغني أترفع وأظهر أسماعكم من ذكر اسمه مخنث، يقول هو ذلك المغني يقول أغني للخنازير ولا أغني للعرب والمسلمين، وهذا يضع صورته على صدره. فوقفت وجها لوجه أمام ذلك الشاب، وقف ينظر إلي وأنظر إليه وهو يسمع. وضع سماعات لمسجل صغير في جيبي على أذني، فأشرت إلى الصورة قلت من هذا؟ سكت. قلت فلان اسم المغني. تعجب كيف أعرف اسمه، فقلت له بصراحة أنا متألم، قلت والله ما درى عنك، لا يعلم بك وأنت ترفع صورته على صدرك، هو في آخر الغرب وأنت في الشر، ما درى عنك ولا يتشرف. وقالها مرارا وتكرارا لو كنت أدري أن العرب يسمعوني ما غنيت، وأنت تسمع له وتضع صورتك على صدرك. هذه صورة لأحد الشباب موجودين من شبابنا. أحد الشباب صراحة يا إخوان تألمت لأن أول مرة أرى هذه النقطة، البنطال على نصف الإلية، نصف المؤخرة خارج ونصفها مخفي. فتألمت من هذا المنظر، فسألت يا إخوان إيش هذا المنظر؟ يعني هذا المنظر طلع الفن عنها اسمها طيحني، والمشكلة اسمه لا اسمع الأسماء باقي وطيحني، يكفيك الاسم انك تنظر. أنا هذه الموضوعات يا إخوان أنا صراحة بحثت عن سبب هذه الموضة، ويطيحني البنطال على نصف المؤخرة. تدرس متى خرجت هذه الموضة؟ من أين خرجت؟ وما أسباب تدرون؟ هذه الموضة خرجت من أحد السجون الغربية. أحد السجون الغربية كانوا الشباب اللوطيين كانوا يرغبون أن يفعل بهم الفاحشة. طبعا في السجن صعب أن يطلبون ذلك، فاتفقوا على علامة يضعونها بحيث من رآها عرف أنهم يريدون أن يفعل بهم. إيش هذه العلامة؟ توضع البناطيل على نصف الإلية، توضع البناطيل، البنطال يوضع على نصف الإلية، فيظهرون نصف المؤخر والأعلى. معنى ذلك أن نريد ونرغب، فمن أراد أن يتقدم يتقدم. هذه الموضة انتشرت، خرجت إلى المجتمع الغربي، تناقلوها في ذلك المجتمع العادل، ثم انتقلت حتى وصلت إلى شبابنا. تأملتم؟ شفتوا مصدر هذه الموضة؟ طيحني عند اللوطيين وعند الشافعيين. هذا نوع من الشباب موجود أيضا من الشباب، وشيء يقطع القلب. أقولها بصراحة، أمي حفظها الله ورزقني برها، كنت أزورها، كانت ساكنة بعيدة عني، فكان يلفت انتباهي منظر عجيب. بجوارها 3 أو 4 بيت شاب عنده سيارة جديدة. يا أخوان كل 2 أو 3 ألاحظ هذا الشاب وضع شيء أو غير في السيارة. وأقول لكم اللي رأيت بعيني، أول مرة شفته كان ايش يسوي؟ ركب جنوب طالع برا كروب. المرة الثانية ضل للسيارة مرة وحط آلية طوله 6 متر. بعد 2-3 أيام استوى، جاب حروف باللغة الصينية أو اليابانية ولزقها السيارة من كل مكان. بعد 2 أو 3 أيام استوى، كان حط صورة حشرات عقارب ونمل باللون الأسود على السيارة، ملصقات على السيارة كل جانب. اليوم بعد كم 2 أو 3 أيام وضع شالها تشحط توقع يشحط. شفتوا اللزقة حقت الكهرباء؟ هذا الأسود ملزق السيارة من كل مكان، الشبطون الأسود. بعد كم يوم رفعها من ورا ونطيحها من قدام. بعد كم يوم لا، رفعها من قدام نطيحها من ورا. آخر مرة شفت والله مطيحها كيف تمشي من كل مكان. هذه هموم الشباب، هم هذا الشاب. وبعضهم لا، همه شملة هروين، قطع المخدرات، حبتين أبيض ولا أصفر ولا لأجل هالحبة وشملة الهروين باع الدين، ضيع العرض. اي والله يا اخوان، قبل اسبوع كان عندنا عبد الله بن نعمة في الرياض،
ألقينا المحاضرة جاء الحديث عبد الله تكلمنا عن مآسي الأمهات، ثم ذكر قصة ذكرها الواحد من العام يقول كنا نسير أنا بعض الإخوة فإذا بامرأة عجوز تصيح في الشوارع: يا ناس، يا حكومة، أنا بعرض الحكومة، أنا بعرض آل سعود، فلما مسكوها وذهبوا بها وأتى الأخيار فإذا من يتصل تقول عيالي، اثنين من عيالي تناول المخدرات واغتصبوا. اي والله. شو السبب؟ الحبة هذه ولا هالنشكة هذه ولا هالإبرة أضاعت العقل، أضاعت الدين، أضاعت الشرف، وتضيع النفس. كم من واحد قتل نفسه. يا أخوان، أنا كنت بتكلم معاكم اليوم بصراحة لأن القلب يتألم. هذا الشاب أخي وأخيك وأخوك. إذا لم نتناصح ونقول الصراحة متى نتناصح؟ هؤلاء أبناؤنا، فلذات أكبادنا، لابد نقولها بصراحة. هذه هي أهداف هؤلاء الشباب، مطالب هؤلاء الشباب. ظنوا ويظنون بل يفعلون أن هذا هو هدفهم بعد الحياة، ونسوا وتناسوا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم، بعض الناس يقول أن الله عز وجل خلقه سبهللا عبثا. لا، الله خلقك لأمر عظيم، لعبادته جل جلاله. نعم، لعبادته. هؤلاء أصبحوا أدلة، أصبحوا أدلة. إي والله أدلة. من تعلق قلبه بمخلوق، من تعلق قلبه بمخلوق، بامرأة أو مال أو مخدرات أو غيرها، أصبح دليل، لأنه تعلق بالدليل. أما الذي تعلق بالعزيز عزيز. تخيل رئيس دولة عنده سائق، عنده سواق، كيف تكون مكانة السائق هذا في المجتمع؟ وسواق تلقاه يلبس تحت اللبس لأنه سواق مين؟ الرئيس. يأكل تحت الأكل لأنه في قصر الرئيس. له مكانة سواق الرئيس، إذا مر مكان وقفوا الناس وسواق الرئيس. إذا شفع شفع تقدم قدم وسواق الرئيس. كيف لو كان النائب ولا السكرتير؟ ولله المثل الأعلى، ولله المثل الأعلى. أنت إذا تعلقت وعلقت قلبك بالقوي نلت القوة، تعلقت بالعزيز نلت العزة، تعلقت بالغني أتاك الغنى. إيه والله. لكن هؤلاء أدلة، تعلقوا بالأدلة، تعلقوا بالأدلة. كنت عند أحد الفضلاء جدا: يا أبو محمد رد عني بتبشر. فلما أتى في الغداء قال: والله في أحد الإخوان أخوه ممسوس أو مسحون واعتقى عليه، جيبون. فلما دخل يا إخوان رأيت إنسان ما تشبه الله يقول: كالأنعام بل هم أضل، كانوا به غريبة. شعر طويل فيه القاذورات وقطع ذيب أو خشب، أظافر طويلة سوداء، ثياب متسخة رائحة عفنة، عيون حمراء ما تستقر، شفاه سوداء مقطع، يوم طلع سنون اللي سوداء، يمشي يترنح على بعد من الوقت، شوف رائحة عفنة. فجلس بجواري، والله يا اخوان لولا الحياة نفت، لكن تحملت. وش في؟ قالوا ممسوس. قلت في نفسي أنا: لا والله ممسوس، ليست هيئة الممسوسين هكذا، ليست هكذا هيئة الممسوسين. فجاءت الشاب بسؤال، فكما ظننت كان مدمن المخدرات، مدمن المخدرات. فأسأله أنا: أنت ليش تتعاطى؟ ليش تتعاطى؟ قال: أبغى الهم يروح، أبغى الهم يروح. قلت: إذا تعاطيت الهم يروح؟ قال: لا، الهم يصبح همّا، الهم يزداد هم. هذه أحوالهم. هذا رزق؟ لا والله، هذا ذل، لأنه تعلق كما قلت بالدليل فنالوا منه الذل. أخي الحبيب،
شرفك وعزك ومجدك وراحتك وسعادتك ورفعتك هي في تذللك للعزيز، تذللك لله الواحد القهار. فكلما تذللت له كلما ارتفعت. من أشد الناس تذللا لله؟ من؟ محمد عليه الصلاة والسلام، ولا لا؟ هل هناك أعز من محمد عليه الصلاة والسلام؟ هل هناك مخلوق أعز من محمد عليه الصلاة والسلام؟ أحد يردوا؟ لا والله. فكلما تذللت لله عز وجل كلما ارتفعت. اي والله كلما ارتفعت. هو ايش يجيك؟ ماذا تنال؟ بعطيكم حديث واحد والله يكفينا هذا الحديث. الحديث هذا يكفيك انك تتذلل لله، تتعلق بالله وتترك هذه التفاهات. نعم هذه الحقيرات، هذه الدنيا الفانية. ما الحديث القدسي يقول عز وجل ما تقرب إلي عبدي شيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، حتى أحبه. يا أخي عيش معايا قلبك كلمة أحبه. من اللي يقول أحبه؟ من القائل؟ الله. الله. ودي الآن كلكم تستحضرون كلمة الله. الله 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 يقول أحبه. وبين كعب في ليلة من الليالي إذ بالباب يطلق، فتح الباب. من؟ تتوقعون من؟ محمد عليه الصلاة والسلام. أتى أبي في هذا الليل، طرق الباب ففتح أبي فإذا برسول الله عليه الصلاة والسلام واقف بالباب. قال يا أبي يا أبي إن الله أمرني أن أقرأ عليك سورة البينة. سورة البينة. أبي ما تخيل الوضع، هو يعرف من هو ويعرف من الله، يعرف من الله ويعرف من هو. فقال أو سماني باسمي؟ يعني الله سماني باسمي؟ قال نعم. فبكى أبي، بكى أبي لأنه يعلم من الله، يعرف من الله. الأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سمى باسمي وهو هباء في ملكه جل جلاله. فبكى أبي. نعم. فلما يقول لما تسمع كلام الله يقول حتى أحبه. ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، ولا يزال يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. طب إذا أحبك الله وأكرم بها من نعمة ومنزلة أن تكون من أحباب الله. ماذا لك؟ كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. خيال القوة، خيال القوة. قوة من؟ الله. يقول استعاذني لأعيذنه، ولئن سألني لأعطينه. خزائن الله ملأ جل جلاله، خزائنه ملأ وقوته الكاملة جل جلاله. فالقوي معك، الغني معك. ماذا تنتظر من ضعف أو قوة أو ضعف أو فقر من يديك؟ أخي الحبيب، اعلم أن سعادتك في الدنيا في طاعة الله عز وجل. السعادة هي مطلب الجميع، مطلب صاحب المرأة الحسناء، مطلب الحبة البيضاء، مطلب القصور العالية والمراتب العالية. نعم كلهم ما أخذ ذلك الحبة ولا طلب المحبوب أو المحبوب إلا لجيبك يجب ذلك المعنى وذلك الشعور الداخلي، السكن والراحة والطمأنينة الداخلية. مطلب الجميل، مطلب الجميل. لكن سبحان الله ما وجدوها. رب امرأة كانت سبب شقاء محبوبها، رب حبة جعلت صاحبها ميت في دورة المياه. الله يعزكم. نعم
فكم من محبوب سبب هلاكه هو ذلك المحبوب لا يتعلق به إلا الله جل جلاله. فكلما ازددت له حبا ازددت له القربى ازددت رفعة وسعادة في الدنيا والآخرة. أخي يا رعاك الله، مرة من المرات جلست مع رجل من أغنى الأغنياء، كل ما نظنه من أسباب السعادة المادية قد من به المولى جل جلاله عليه، زوجة، أبناء، أموال، وصول في كل مكان، صاحب منصب ومكانة. فإذا به يحدثني عن صديق الله في الأخير اتضح أنه ذلك الرجل، لكن الحياة منعه أن يتحدث عن نفسه فقال كان صاحبي لي، وذكر أنه أنعم على صاحبه هذا وهو نفسه، أنعم عليه بالأموال والمناصب والكراسي، لكن ابو صاحبي هذا تعيس شقي دائما مهموم. يقول الله مرتين حاول ينتحر، هو يتحدث عن نفسه، بعد ذلك اعترف لي يقول أنا صاحب هذه القصة. يقول والله من 16 عاما ما ركعت لله ركعة، من 16 عاما ما سجدت لله سجدة. سبحان ربي العظيم. عندك أموال، عندك نساء، عندك ذرية، عندك أموال، عندك قصور، عندك صحة، عندك عافية، كل هذه الأسباب عندك، وما تحاول تنتحر. سبحان ربي العظيم. لكن يقول معاذ يقول والله ما سجدت لله سجدة وأعرف، هذا والله الذي لا إله إلا هو يا أخوان، هذا كلامه، يقول وأعرف أن سبب شقائي أني لا أصلي. يقول أعرف إن سبب شقائي قطعت العلاقة مع الله. وكلمة تقال لشخص يكون بيننا، نعم قد يكون بيننا، قد أكون أنا أو هو. يا أخي والله ابتعادك عن المولى عز وجل قمة الشقاء والعناء والضنك والبلاء. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. مرة كنت ألقي محاضرة، فإذا أنا الناس طيبا الوجوه، فإذا شاف من آخر الصفوف متلطم كده، جاء من آخر الصفوف يمشي يتخطى صف، أنا أمضي وأتكلم عيني في الرجال، فاقترب تعدى آخر صف، كان بينه وبين آخر صف أو أول صف تقريبا 7 أمتار، فلما تجاوز أول صف تعدى حتى اقترب بيني وبينه أصبح 2 أو 3. أنا سكت، وقفت، قمت، يشتغل في بوكس ولا نجاة يده يعني مؤخر، جابت عندي أنا توقفت عن الكلام، وقفت، فلما وقفت توقعوا ايش اللي حصل، حضني وحط راسه على صدري وقام يبكي ويدعي، يقول أنا تعبان. حضنته وأعطت الأخوان، فلما أعطت الأخوان إذا واحد يبكي أيضا متمدد خلف الستارة، وإذا أحد الأخوان يقرأ عليه، فأقول إيش السالفة؟ قال ترى نعرف نقرأ، ترى يقويك، إيش السالفة؟ قال نعرف نقرأ، تجل خلك عليه. كملت المحاضرة، ذهبت بعد 4 أشهر أكرمنا المولى عز وجل بإقامة ملتقى بجوار الجامع الذي يصلي فيه أو من الناس فيه. خرجنا من المحاضرة فإذا ذلك الشاب المنور صاحب وجه مضيء اقترب مني، حسبت انه بيسلم على الخدين، لا امسك راسي وسلم، واخاف قال لي لا خلنا اسلم على الراس، قال لي هداني ربي بهذا الراس. قلت له تذكر محاضرتك في الحل الفلاني؟ انا اللي كان في جني يقرون علي، والله ما فيني جن، لكن تتكلم وانا اتذكر تاريخ حياتي، والله ما تعبت لا بمخدرات لا بلواء لا بشذوذ، لا
واصبح العبد الكبار يقول والله ما نزلت دمعاتي إلا تلك الليلة، وتلك الليلة كانت الهداية والله من ليلتها وأنا من سعادة إلى أسعد، من راحة إلى أريح. فأسأله الكاتب فلوس قال لا تولي ما توظفت ما تزوجت ولا لسه ما لقينا وظيفة تلقى زوجة وسعيد. قال والله سعيد سعادة. أقول وينها من زمان؟ سبحان ربي العظيم. نعم سعادة الإيمان يا أخوان الإيمان عوض عن كل شيء وليس عن الإيمان عوض. الإيمان عوض عن كل شيء وليس عن الإيمان عوض. أحمد الشهري تعرفون الداعي المشلول، عبد الرحمن عبد المشلول داعي مشلول، عبد الله لا نعمة داعي مشلول، كلهم لا يحركون يدا أو قدما، بل والله حتى نعمة إخراج الأذى ما يملكونها. مرة كنت في محاضرة في مخيم النقاهة في الرياض، أحد النزلاء في مستشفى النقاهة هذا كان صراحة حالة عجيبة من طفولته وهو مشلول، شيء عجيب. تقول ما في عظام، تقول كأنك تجمع كومة لحم على كرسي فوق رأس، تحس ما في عظام. من طفولته على هذه الحالة وفي مستشفى النقاهة دائما كان حريص يتصل بي يبغاني أجي، فأتيت في ذلك اليوم إخوان رتبوا لقاء فأتيت. في أثناء المحاضرة وأثناء اللقاء خرج تعجبت، أنا أتكلم وأنا أفكر فيه، حرص علي أني أجي. ليش أطلع؟ أكيد في شيء، أكيد أخطيت، أكيد. فرغنا من المحاضرة، ذهبت إلى الضيافة، لحظات إذا به يأتي به ممرض المستشفى. فلما اقترب مني قال تعال، قال رب قال حط اذنك عند فمي. حطيت، قال لي يا شيخ أنا ما أدري إنه طلع مني شيء إلا تشميت الريحة، أنا ما أدري إنه طلع مني شيء إلا تشميت الريحة. عرفت ليش طلع؟ نعم هذه النعمة حتى ما يملكونها، سبحان الله العظيم. لكن من أسعد الناس كان عبد الله عندنا كنا محاضرة أنا وياه على المدينة العسكرية في الرياض، يسألون تعجبون يسألوا الشباب سعيد، يقول لهم يسألون، يقول والله سعيد سعادة، يقول أنا ما أتمنى إني مكانكم وفاقد سعادتي، ما أتمنى إني مكانكم وفاقد سعادتي. الإيمان عوض عن كل شيء، عوض عن الزوج، عن المال، عن الدنيا بأكملها، لكن ليس عن الإيمان عوض. تأملوا صاحبنا، تأملت فيه عنده كل شيء، زوج عيال أموال، لكن مرتين حاول ينتهي، ليس عن الإيمان عوض. فأقول يا عبد الله أخي الشاب، ما دام أنك الآن لا زلت في زمن الإمكان، لا زال النفس يخرج يدخل، ترضى بعيدك تتكلم، احمد الله عز وجل، احمد الله أن الله عز وجل مد في عمرك إلى الآن حتى تسعد السعادة الحقيقية وليست السعادة الوقتية الوهمية. اي والله السعادة الحقيقية سعادة تبدأ هنا وتستمر في الجنة، تبدأ هنا وتستمر في الجنة. نعم الإيمان سعادة، الهداية سعادة، التوبة سعادة، جربوها. يا من لم يجرب التوبة والإنابة، لم يجرب لذة الصلاة، لذة الصيام، قراءة القرآن، الذكر، جرب هو سعادة. من أعجب ما أذكر قصة النصراني أسلم، فلما أسلم يقول للمسلمين أنتم دينكم دين عجيب. قالوا ليه؟ قال حتى وأنا أبكي أحس بلذة، حتى وأنا أبكي أحس بلذة، دمعاتنا سعادة، حتى الدموع عن سعادة، ومن أسباب السعادة وتدخلك جنة السعادة. تخيل انك كنت تقوم ولا تدفع الله يجعله وياك مع هؤلاء، رجل يقوم الساعة 2-3 في الليل يناجي ربه، تنزل الدمعات على الوجنات في ذلك الوقت المبارك، يبكي. هذه الدمعات إذا ما عاد يلقاها يدور لها ولا لا، إذا جاء يوم يبغى الدمعة تنزل ينجهر، بل يذهب إلى أحد العلماء أو الدعاة الفضلاء يشكو له الحال وقسوة القلب. يا شيخ أنا كنت أصلي والدموع ما فيه، ليه؟ لأنها لذة، حتى دموع أهل الإيمان دموع السعادة. ودمعة قد تكون تنجيك من النار، دمعة
سبب نجاتك من النار ودخولك الجنة. نعم، عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله. من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. تأملت دمعة سعادتك في الدنيا، دمعة تنجيك في المحشر، دمعة تنجيك من النار تدخلك الجنة. كيف بغير الدمع؟ كيف بالصلاة؟ أرحم بها يا بلال. كيف بالصيام؟ جنة. كيف بقراءة القرآن؟ مناجاة الرحيم الرحمن بكلامه جل وعلا. اي والله لذة عجيبة. أحدهم جاني يوم فيه هم وغم، أعطيته بعض التوجيهات من ضمنها التي يحرص على قراءة القرآن وعلى هذه، أعطيته كتيب من الأذكار. والله يا أحبة 4 أيام بس، 4 أيام رجع جاني المكتب مرة ثانية، فقلت بشر يا فلان كيف الحال بهالطريقة وهالكيفية؟ طلع الكتيب الأذكار التي آيات الرحمن الرحمن ذكر الرسول الأثنان، رفعوا الدعاء وقال هنا العلاج، هنا العلاج، هنا العلاج. يوم قال كذا يا اخوان طوالي أنا جرت على لساني الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نعم، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ما يبغى الله بالقنوات الفضائيات أبو ملف والشجرة والسوداء وغيرها، وخذ لك إبرة وضع سوق على رجلها. لا، ألا بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. واعلم يا عبد الله أن الجنة، جنة الدنيا، هي سبب دخولك جنة الآخرة. سبب السعادة في الدنيا والطمأنينة في الدنيا والحياة الطيبة في الدنيا، هذا هو سبب التنعم في جنة النعيم. من عمل صالحا ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. في الجنة في الآخرة فتأملتم حياة أهل السعادة الحقيقية، سعادة في الدنيا، سعادة في الآخرة. حتى المرحلة هذه اللي في النص اللي ما ذكرناها، ايش البرزخ. نعم، قبل البرزخ الخروج من هذه الدنيا، الخروج من هذه الدنيا. هل يتمنى الموت؟ لا، لكن إذا سمعت بعض قصص حسن الخاتمة تتمنى الموت. الشيخ سعيد بن مسفر حفظه الله ورعاه ذكر في شريط قديم لقيته بالتسجيلات اسمه شريط قصص وعبر، ذكر قصة عجيبة وقعت الضابط راية داود. قصة الشاب الذي مات أبوه وأمه فرباه من عمه، كفله عمه، فنشأت نشأة صالحة. ومن السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل شاب نشأ في طاعة الله. يا شباب احفظوها. من السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل شاب نشأ في طاعة الله. هذا نشأ في طاعة الله. وأيضا تعلق قلبه بالمساجد، أصبح لا يرى ذلك الطفل ولا زال في سن المراهقة إلى المسجد. وأيضا من السبع الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل رجل قلبه معلق بالمساجد. الشاهد من أختصر القصة مرض ذلك الشاب ولعله بمرض السرطان أجاركم الله، اشتدت حالته، أدخل المستشفى، اشتدت الحالة، دخل في غيبوبة، ثم ما لبث أن مات، توفي. فعمه غسله وأخلص الإجراءات وكفنه بالمستشفى، ثم أخذه إلى منزله، لأن المنزل بجوار الجامع حتى يصلي عليه ثم يدفن. فكان لسه صلاة العصر باقي عليه وقت، فوضعه في المجلس واتكى على جنبه يريد أن يرتاح قليلا من سهر البارحة حتى يؤذن المؤذن. فغفت العين فرأى مجموعة من النسوة
رأى مجموعة من النسوة يقول من نورهن وجمالهن وطيبهن عرفت أنهن لسن من نساء الدنيا بل من نساء الجنة، فسلمنا عليه وقلنا السلام عليك أيها الشيخ، فرد السلام قالوا نسألك بالله ألا عجلت علينا بهذا الشاب. قال من أنتم؟ قلنا نحن أزواجه في الجنة. يقول فاستيقظت فإذا رائحة ما وجدت أطيب منها، صلينا على الولد دفناه. يقول الرائحة هذه ما انقطعت، كل الناس يسألوني يا أبو فلان لذاتك رائحة ما وجدنا أطيب من هذه الرائحة. يقول ما أخبرتهم، لما مر شهران أخبرتهم من قطعة الرائحة. نعم هذه صورة الإنسان يتمنى أن يموت عليها. رجل عرف بالدعوة إلى التوحيد، من الدعاة إلى التوحيد، في أحد المحاضرات والشيخ حاضر يعرفون الناس من الدعاة إلى التوحيد إذ به انتفض ثم سقط على جنبه، نظروا إليه فإذا به يغلقل، فأخذوا يذكرونه بالشهادة لا إله إلا الله لا إله إلا الله، فنظر إليهم وهو في السكرات في الغرغرة قال بل أنتم قولوا لا إله إلا الله، وفاضت روحه. عاش داعي على التوحيد ومات داعي إلى التوحيد. نعم أيها الأحبة، صورة الإنسان يتمناها. وأذكر وأختم بها، ذكرت مرارا في جنوب المملكة، كان لي محاضرة في جامع الراجحي، فلما فرغت من المحاضرة وعدت بعد يومين تلقيت اتصالا قالوا يا محمد ما سمعت باللي حدث ليلة المحاضرة؟ قلت لا، المحاضرة كانت عن قصص التائبين، وكانت أول محاضرة تقام في جامع الراجحي صبيا، كانت محاضرة افتتاح، فكانت متشوقون، وحضر جمع فضل رب العالمين والجامع ضخم، فكنت أنا ما أرى أني في آخر الجامع. الشاهد قال ما بلغك الخبر؟ قلت نعم. قالوا أثناء المحاضرة دخل أحد الشباب رأى الجمع الصوت ودخل يرى، فرأى الجمع فجلس يحدثون الذين بجواره عما حدث، يقولون كان يسمع ثم فجأة يجد الرجل الدموع تنزل، إذ به يبكي ثم اشتد بكاءه، يقولون كان ينتحر. يقول ما ندري أن تأثرنا كان من بكائه أو من المحاضرة. يقولون كان يبكي، فأقيمت الصلاة قدموني للصلاة، قرأت بسورة عجيبة عظيمة وكل كلام ربي عظيم. قرأت بالركعة الثانية قوله جل جلاله كلا إذا بلغت التراقي، كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق، إلى ربك يومئذ المساق، إلى ربك يومئذ المساق. يقولون أنا كنت أقرأ، يقولون كان يقرأ ويبكي وينتفض، فلما وصلت إلى هذه الآيات بكى وسقط على الأرض ينتفض. يقولون كنا نصلي فلم نقطع الصلاة، فلما سلمت أخذوه. أنا كنت شفت رأيتنا في آخر الجامع بعد الصلاة جمع قاموا، قلت لعلهم الذين على عجل. يقول أخذناه انطلقنا إلى المستشفى، مات في السيارة، مات في الطريق، لكن لعله مات على حسن خاتمة، على صلاة، على دموع التوبة. نعم كلنا يتمنى أيها الأحبة أن يموت على خاتمة حسنة، خاتمة حسنة، يخرج من الدنيا مرضيا عنه. يا أخوان الموت مصيبة، لكن المصيبة الأعظم تخرج ربك غاضب عليك، تخرج مسخوطا عليك، هذه المصيبة الأعظم. أما أن تخرج وأنت تبشر بروح وريحان ورب راض غير غضبان، فهذه والله الجائزة، هذا الفوز المبين، هذا الفوز العظيم. وهذه الخاتمات تكون لمن ذاق السعادة الحقيقية، فهي بوابة
ينطلق بعدها إلى روضة من رياض الجنة، روضة من رياض الجنة. اي والله القبر روضة من الجنان أو حفرة من حفر النيران. إن يكن خيرا فالذي من بعده خير من ربنا لعبده، وإن يكن شرا بعده أشد ويل لعبد عن سبيل الله صد. روضة من رياض الجنان يفتح لك نافذة إلى الجنة، يأتيك من روحها وطيبها، يفتح لك في القبر روضة من الجنان. ثم بعدها آمن مطمئن وسط ظل عرش الرحمن يمر عليك في المحشر كصلاة ظهر أو كصلاة عصر، ثم إلى السعادة الأبدية في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، نعيم مقيم ملك دائم، شباب دائم، لا يهرمون لا يمتخطون لا يهرمون لا يمتخطون لا يدفنون لا يمرضون، في نعيم دائم وسعادة لا تنقطع، في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. قصور من ذهب وفضة مذاقها المسك حفداؤها اللؤلؤ والياقوت، أنهارها من ماء غير آسن، من لبن لم يتغير طعمه، من خمر لذة للشاربين، من عسل مصفى على سن واحد 33 سنة، جرد مرد مكحلون، أزواجهم الحور عين إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، نصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها، لو بصقت في بحار الدنيا أصبحت عذبا، يرى مخ ساقها من وراء عظمها، من وراء لحمها، من وراء جلدها، من وراء 70 حلة من جمالها، لو بدت غابتها للدنيا لم يجد رولا ما كان صاحب روح إلا وجد طيب روحها، لو انطلعت على الدنيا لغطى نورها على نور الشمس والقمر. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان، نعيم مقيم وأعظم النعيم وأكمل النعيم وأفضل النعيم، لذة لا تعادلها لذة إذا تمتعوا بها نسوا القصور نسوا الدور نسوا الحور والأنهار والأشجار والأطيار إذا رأوا وجه العزيز الغفار. في ذلك اليوم العظيم يوم المزيد وزيارة العزيز الحميد، قد وضعت لهم المنابر في الوادي الأفيح واد من مسك، وضعت منابر من نور، منابر من زبرجد، منابر من ذهب، منابر من فضة، ويجلس أبناؤهم وليس فيه الدليل على كثبان المسك، ما يرى أن أهل المنابر فوقهم بالعطايا،
مسلما. السلام عليكم يا أهل الجنة، السلام عليكم يا أهل الجنة، فيردون اللهم أنت السلام وبك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فيقول لهم الله سلوني يا أهل الجنة، سلوني يا أهل الجنة. قالوا نسألك ربنا أن ترضى عنا، نسألك ربنا أن ترضى عنا. فيقول لهم يا أهل الجنة لو لم أرض عنكم لم أسكنكم جنتي، سلوني يا أهل الجنة. ويجتمعون على طلب واحد ربنا أرنا وجهك ننظر إليك، أرنا وجهك ننظر إليك، أرنا وجهك ننظر إليك. فيكشف الله الحجب، فيكشف الله جل جلاله الحجب فيغشاه من نوره، فيغشاه من نوره. لولا أنه قدر ألا يحترقون احترقوا. ثم يخلو بكل عبد على حدة. أخي أخي يا رعاك الله، يا رعاك الله، تخيل أنك المخاطب، تخيل أنك في ذلك الجنة، تخيل أنك في تلك الكرامة، وأهل النار فيما في عذاب، في حميم، في جحيم، يا رب في سلام وأكرم. وأهل الجنة في هذا النعيم، في هذا الكرامة، في هذه الكرامة. تنظر إلى الله، تنظر إلى ربك، تنظر إلى خالقك، تنظر إلى الذي خلقك وسواك فعدلك. فيخلو بكل عبد على حدة. تخيل أنك أنت المخاطب، فيقول يا عبدي يا عبدي يا عبدي، تذكر ذنب كذا في يوم كذا وكذا، تذكر ذنب كذا في يوم كذا وكذا. يقول يا رب يا رب ألم تغفر لي، ألم تغفر لي، ألم تغفر لي. فيقول الله بلى بلى بمغفرتي ألم منزلتك هذا أعظم نعيم لأهل الجنة، أن يرون الله إذا رأوا قصورهم ودورهم وحورهم. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. يا عبد الله، ختاما يا عبد الله، أسألك بالله ألا تفرق بين السعادتين، ألا تفرق السعادتين، ألا تفرق الجنتين. يا عبد الله، الله يريد لك السعادة، يريد لك أن تحيا حياة السعادة والاطمئنان والأمان، ثم إلى أعالي الجنان. فلا تحرم نفسك السعادة ولا تحرم نفسك الجنة. نعم أنت يا من جربت المخدرات، ما نفعتك، ما لقيت فيها السعادة. وأنت يا من تسمع المعازف والألحان حزن وضنك وعناء. وأنت يا من وقعت الزنا والخنا هموم وعنا. إذا جرب السعادة الحقيقية معنا في هذا المجال، يدي بيدك، يدي بيدك. جرب. المشكلة أن الشباب، أكثر الشباب جربوا المخدرات، جربوا الزنا والخنا واللواط، لكن ما جربوا الإيمان. يا أخي كما جربت دروب الهلاك والفساد، جرب ذنب الطاعة. شوف أحدهم يكلمني وهو سكران، يقول أنا محموم. قلت يا أخي كم لك؟ قلت في الإعراب. قال لي 40 سنة. 40 سنة. قلت يا أخي جرب سنة بس طاعة وشوف، انظر هالسنة تسوي فيك. جرب شهر، جرب يوم اللحظة. الآن قلها انكسار وذل وخضوع. تبت إليك يا الله، عدت إليك يا ربي يا مولاي يا خالقي، واعلم أن بداية السعادة نعم
بداية السعادة قلها بلسان حالك ومقالك قد تنطق فيها جوارحك: أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله ربي في مناجاتي وهو العليم بآثامي وزلاتي وهو الغفور ولي في عفوه طمع إن أظهري بأوزان الخطيئات سبحانه وسعت ساحات رحمته أهل الأراضي وسكان السماوات. أستغفر الله ربي في مناجاتي فهو العليم بآثامي وزلاتي وهو الغفور ولي في عفوه طمع إن أظهري بأوزان الخطيئات سبحانه وسعت ساحات رحمته أهل الأراضي وسكان السماوات. كلنا نلبي النداء، نلبي الدعاء، ولبق الدعاء والنداء من فاضل الرزق. إذا أجب الداعي، أجب الداعي وأصلح المسائل يا عبد الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. يا عبد أنت عبد لكنك تتعامل مع الكريم، تتعامل مع الله. كم عصيت أعرف فكنتي. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وتوبوا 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 إلى الله جميعا، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا من عز فارتفع ودان لعظمته كل شيء وخطر، يا رب الأرباب، يا مسبب الأسباب، يا خالق البشر من تراب، يا الله يا الله يا الله، يا من هو قريب ممن دار، يا من يرى مكاننا، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا مفرج الهم، يا كاشف الغم، يا منقذ الغفار، يا منجي الهلكى، يا رب العالمين. اللهم من علينا بتوبة نصوحا، اللهم من علينا بتوبة نصوحا. يا رحمن يا رحيم يا عظيم يا كريم يا رب العالمين. من حضر هذا المكان وهو مبتلى بمعصية اللهم اجعله لا يقوم من هذا المكان إلا وقد رزقته توبة نصوحا منها. اللهم تب على التائبين، اللهم تب على التائبين، اللهم تب على التائبين وأنزل هداية من عندك على المذنبين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المسجونين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من حضر هذا المكان واستمع هذا الحديث فاغفر ذنبه واستر عيبه طهر قلبه. اللهم طهر قلبه وارفع ذكره، بارك له في خلقه وأخلاقه وذريته وماله، اجعله هاديا مهديا راضيا مرضيا من مفاتيح الخير من مغاليق الشر يا سميع الدعاء. اللهم آمنا في الأوطان وأصلح الأئمة وذوي السلطان وانشر رحمتك على العباد والبلدان يا رحيم يا رحمن. الشكر للمولى عز وجل سهل هذا اللقاء وجلسني بين أحبتي
أسأل المولى عز وجل أن يجعل كلمات خالصة مقبولة لديه ينفع بها القائل والسامع. ثم الشكر لولاة أمورنا حفظهم الله الذي سهلوا ذات التجمعات وهذه الملتقيات لا يزيدون الخير إلا خيرا فخبر الله لهم وبارك في أعمالهم وأموالهم. ثم الشكر موصول لمن تسبب في جمعنا والقائمين على هذا الملتقى المبارك. ثم الشكر لكم أنتم موصول بحضوركم وحسن إنصاتكم. أسأله جل جلاله في هذه الليلة أن يجمع لي ولكم بين ثمرات ثمرة الدنيا وثمرة هذا الصوم مغفورا لكم ود السيئات والحسنات والثمرة الأخرى في ذلك اليوم العظيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم النجاة من النيران والفوز بالجنان ثقة السيد ولد الأدنان لذة بالنظر إلى وجه الرحيم الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. وصلاة وسلام على المصطفى المختار.